كبيرة، انا خصني الدار كبيرة. صافي عيط لينا باش نمشيو نشوفو الديور. سبحان الله العظيم، اول دار شفتها هي هذه، باش نشوفو الديور الكبار. نبداو نشوفو الديور الكبار اللي كبيرة بزاف، هذه هي اكبرهم. وكاينه وحده مورايا، كان دايرة شحال والله ما عرفت شحال دايرة، فيها 120 متر. مهم بالترتيب كيورينا، سبق لينا من هادي. انا دخلت لهادي عجبتني تواسع. ملي مشيت نشوف الدار الاخرى اللي فيها 120 جاتني صغيرة. يعني من بعد لو كان كنت شفت هذيك ديال 120 متر الاول نقدر لو كان ديت هذاك، ولكن شوف ربي القدرة الالهية ملي كيبغي يكتب لك الحاجة. جابنا شفنا هادي الاول. فملي دخلت للصالون عجبني الصالون بزاف، حمقني. البيت النعاس حمقني، كبير وفيه dressing ديالو، داكشي اللي كنت كنتشهى. الطراسه، بيت الطراسه، المهم داكشي اللي كنت كنتخيل في عقلي لقيته. ملي مشينا نشوفو الديور الاخرين عرفتهم ما بقاوش كيبانوا لي، ما كيبانوليش، كيبانوا لي صغارين، حيت شفت هذه كبيرة. هكذا وقع، هكذا وقع، يعني بلا ما الانسان يبقى يقولها ولا، ولكن الحمد لله راه ملي كتبغي تكتب لك شي حاجة، ملي كيبغي ربي يكتب لك شي حاجة راه كتبها لك وصافي. باش نختموا الهضرة ما نبقاوش نتزايدوا في الهضرة. ربي ملي كيبغي لك الخير كيبغي ينقذك، غير تكي على جنب الراحة، ناس على جنب الراحة، احتفلي براسك وفرحي وتمتعي وكوني اكيد ان لا احد يستحق. خديجة هاني بغيت مثلا دابا تشهيت مثلا نمشي لشي قهوة ونجلس فيها وندير فيها عيد ميلاد. واش كيصحاب لك بهاد البساطة غادي تقولي له سمح لي انا تشهيت نمشي للقهوة، يلا بسلامه انا غادي للقهوة؟ بهاد البساطة غادي تخرجيه؟ والله ما تعتبي على الباب، والله ما تعتبي على الباب. وما يبغي هو تكون عنده في كانتو يدك هو. ديك النهار قلت له نشد inDrive، ما عرفت شنو كنت باغية نقضي شي مصلحة ضرورية، قلت له توصلني، ما بغاش. قلت له نمشي نشد inDrive، قال لي هاي هاي شدي inDrive. قلت له ها هي زينب، قابل لي زينب. حتى انا استفزيته بالعاني ملي قال لي ما نوصلكش، قلت له انا غنخلي لك زينب وغنمشي نشد inDrive. قال لي هاي هاي اتخلي لي زينب وتخليني انا في الدار وتمشي تشدي inDrive. قلت له شنو غادي ندير؟ لا انت غادي توصلني، لا نشد inDrive، شنو نموت؟ عاد ناض ديك الساعة وصلني داني. ايوا بوكريشه خصو يدير لك شي عيد ميلاد وشي cadeau فعل تارك. ها هو اليوم ما شفتيش الفيديو ديال اليوم، كان احسن cadeau، cadeau من ذهب. ماما لاتي، اهلا ماما لاتي، يا زمن يا زمن ماما لاتي شحال هادي. ها هما بداو كيتجمعوا البنات ديال شحال هادي، افتقدتكم بزاف والله. عيد ميلاد سعيد احلى لبنى، ام احلى زنوبه، صحتك وراحتك وزنوبه اولى من اي مخلوق، نحبك في الله لبنى. شكرا ماما لاتي، شكرا عزيزتي، توحشناك. نجاة بوسمة هاد، اهلا وسهلا. املي في الله، مبروك الدار، ربي بغاك. شكرا فاطمة الزهراء، كانت السبب. صراحة كانت السبب. لبنى انت مستوى كبير. مريم وسي. زارة أرقطيون، أهلا وسهلا. ناري البنات كلشي بانوا اليوم. ما عرفت نبكي ولا نضحك، بانوا في أسوأ يوم، في في احلى يوم عيد ميلادي وفي اسوأ يوم. فرحي راسك براسك. رزالة ارقتي باش غنفرح راسي يا صاحبتي.